السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال يا رب، نتوما والناس اللي كتبغيو. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا في هذا الفيديو وصفه كيكه ديال الحامض بلا زبده، لان لا بليبار ديال لي كيك اللي بالحامض كنلقاو فيهم الزبده. نبداو على بركه الله بالمقادير. غنعطيكم المقادير بالغرام و ميم طون درتهم بكاس العنبه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الميزان. النوبه الاولى عندنا 300 غرام ديال الفورص كتساوي 3 الكيسان ديال العنبه. عندنا 150 غرام ديال المايزينا هي كاس وواحد شويه. 3 البيضات. عندنا 200 غرام ديال سنيده هي كاس مع مرش ديال العنبه. 2 خمارات باينين. 100 غرام ديال دانون هي دانون مسوس عادي، يعني هذاك اللي تنشريوه من الحانوت. عندنا 100 مليلتر ديال الزيت هي كاس مع مرش، وهذه فيها الزيت العود، غير انا درت شويه زيت العود وشويه زيت عادي، تجي غريبه شويه زيت العود في الكيك. عندنا تقريبا 100 مليلتر ديال الحامض، هي واحد 3 حامضات معصرين، هي تقريبا هكا هاد لا كونتيتي. وعندنا لوزست ديال حامضه. عندنا 5 معالق كبار ديال الحليب. والسيرو نوصلوا السيرو ان شاء الله غادي نشوفوا المقادير ديالو اللي كيتكون غير من الحامض، غير من الحامض وسنيده كيف عرفتوا. نبداو على بركه الله. الطريقه: درنا الحامض وقبيصه الملحه، باردون نسيتها ما قلتهاش لكم، مع سنيده. كنشوفوا الخليط بدا كيبيض شويه، كنزيدوا الزيت والحليب، عصير الحامض، لوزيست ديال الحامض،
كنديرو دابا النواشف مايزينا، خماره، 2 خمارات وبطاطا. نحطو فوق صافي. كنبقاوش نديرو الالكتريك، كنديرو غير بيتين. نقدر نغربل من قبل. تحت الفوق كنزيدو الكاستات، ولكن بان ليا محاش غنزيدو كامل. خليت هاد شويه بقات لي بحال هكا كتعقد. صافي دابا مزيان. درت 300 غرام، قلعت شويه خليته كنبان ليا كيس الماء. صافي. والمول بعد ما دهنا بالزبده ودرنا فيه الفرص، صافي كنهزو يدينا الفوق باش كتجي الكيكه مهويه. صافي كنديرها انا كنديرها في الفران بارد، كنديرها على درجه حراره 180 وكنجعل عليها غير لتحت حتى كنحس بها طابت شويه، واحد تقريبا 20 مينوت. عاد كنشعل تحت والفوق. هكا كنطيب الكيك ديالي. وانتم على حسب، راه كل واحد عارف الفران ديالو كيفاش كيطيب الكيك. السيرو اللي غادي نسقيو به الكيك ديالنا، نص كاس ديال الحامض، هكا شي 2 حامضات ولا 3 معصرين، ونص كاس ديال سنيده على حسب الذوق. بغيتو تزيدوا سنيده كنديروها في كسرونه وكنديروها فوق العافيه. ماشي تكراميليزات يتغير اللون، لا تبقى ترونسبارونت، غير احنا تشوفوا معايا. كل بوطه شويه مجهده. غير نحسو بسنيده هكا دابت وهاد الفقاعات يكثروا، صافي نطفيو عليه. صافي وهكا السيرو ديالنا واجد. ملي طابت كنتقبوها هكا بالموس ولا بشي شوكه ولا شي حاجه. صافي كنحاولوا نتقيوها بالسيرو. كنسقيوها هي مازال سخونه.
صدقوني كتجي غزاله، غير حاولوا تجربوها. وإلا اول مره كتشوفوا الفيديو ديالي ما تنسونيش من الاشتراك لايك، ولا عجبتكم بيان سور الوصفه شاركوها مع الاصدقاء والاحباب. صافي وغنزينها باللوز كونكاسي، ولا باش ما بغيتو كل واحد وحده والطريقه ديالها باش شفتي دغيا كتشرب هذاك يبقى سخون. شفتوا كيفاش كتجي البنات؟